مساء الخير عليكم حبيباتي الغاليات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تلقاكم la vidéo تاعي بخير وعلى خير. نهار جديد، فيديو جديد. اليوم فيديو جيت به طاقة إيجابية لكل وحدة حبت تدير مشروعها وراهي حاصلة عندها بزاف مخاوف، تقولك ما نقدرش، بالك ما ننجحش، بالك نخسر دراهمي. كل وحدة عندها مخاوف، والبداية هي اللي تخلي لك هذا الخوف ودايما stress هذاك. لا لا، كل يوم تقولي غدوة، تأجيل تاني هذاك هو اللي ماشي مليح. أما حبيبتي، في البداية تاع الفيديو تاعي حبيت نقول لك زوج عناصر اللي تخليك ما تبدايش مشروعك، هو انك تخافي، هذه الحاجة الاولى، تخافي انك دايما تخسري دراهمك. والحاجة الثانية والعدو الثاني انك دايما تاجلي، خلي السمانه الجاية، خلي غدوه، خلي الشهر الجاي. هاد الحاجة هي اللي تخليك دايما retard. لا لا حبيبتي، مادامك سواء عندك budget باش تشري ماشينات ولا عندك ماشينات في الدار، تقدري يا حبيبتي، تقدري تقدري تقدري. انا نقول لك parce que الانطلاقة تاعي انا كي كنت ومازال ان شاء الله للتقدم، ان شاء الله للقدام، مازال نطمح باشياء اكبر وراني نسعى ليها. يعني malgré تربيه واللي يعرفوني كم تربيه تاع دراري وكامل، mais نسعى للطموح تاعي مهما كان. ما نحصلش اني نقول ولادي ونسناهم و l'école وهادي وهادي، لا لا. مادام عندك طموح، المرأة واش يفيدها؟ يفيدها انها دير حاجة في يدها، ياك راكي من دارك وتخدمي، يعني بالحاجة القليلة تقدري تنجحي بها. صدقيني حبيبتي. شوفي، انتيا كي تبداي، اي وحده حبت تبدا، ما نقولكش روحي شري بزاف بزاف رولوات تاع القماش وهادي وهادي وهادي، لا لا حبيبتي، ابداي بالقليل، ابداي بحبه، ابداي بحبه ولا غير معليش، ابداي بموديل شباب، حبه تقنية، صوريه مليح، ديري في les réseaux sociaux. ابداي بحاجة، كي يجوك les commandes على هذاك الموديل، على الحبة تاعك اللي صورتيها انت بنفسك وعلى بالك بلي راكي حتتقنيها، كون يجيك commande معناتها تمديها عينيك مغمضين. تما كي يجوك les commandes اخدمي، ابداي sur commande، ما تبدايش زعما collection، زعما ديري بزاف les modèles وتقعدي تسناي متى يتباعوا، لي تباعوا ما تباعوش. لا لا حبيبتي، ابداي كيما يقول لك بالقليل عادي، بدي sur commande. بزاف اللي بداو sur commande. انا عن نفسي بديت، اللي يعرفوني، بديت sur commande، بديت بحجاب كنت صورته مع اسدال، صورته وبديت نبيبليه في Marketplace، بديت نبيبليه في فيسبوك، les groupes وكامل. جاتني اول طلبية، رحت خدمت، اصلا جاتني في لون اخر، عاود خدمت لون واحد اخر، بعتها، زاد جاتني طلبية اللي خدمتها انا في نفس اللون، وقعدت نشري القماش. منين تجيني sur commande نعاود نروح نشري القماش. وصح صح هذه الطريقة متعبة، انك كل مرة تجيك commande تخرجي تشري القماش كامل، بصح هذا الشيء راح يخليك انك تلمي راس مال حبيبتي. كي تلمي راس المال تاعك اللي هو ولا اللي يسمح لك انك تبداي la collection، ابداي. دوكا اللي حبت مشروع زعما ماشي تاع حجابات ولا مشروع ماشي كبير ولا عندها غير دروت، ولا نقولك حبيبتي راه جاي رمضان، طراش حيديروا حاله، الطبلية تاع الشغل حيديروا حاله. اخدمي وبيعي. الاخر les napperons تخدمي بالسكاي تاني، سكاي حاجة تاع سكاي تمشي. اخدمي، لمي راس المال تاعك باش تكبري مشروعك، ما تحوسيش انك تخدمي باش تصرفي، parce que الا وحده فيكم راح تخدم باش تصرفي نقول لك حبسي حبيبتي، حبسي، parce que تخدمي باش تصرفي ما حديري والو، تقعدي هكا، تقعدي دايما في نفس الدوامه، نخدم ونصرف، نخدم ونصرف، كانك عامل كيما اللي خدام شهرية، jamais jamais يرفد براسو ولا لا لا jamais، دايما يستنى في هذيك الشهرية، تولي انت هكاك. لا لا حبيبتي، كي تبداي في الخدمة تاعك toujours الفايدة تاعك لميها، راس المال عاودي شري به القماش، الفايدة تاعك لميها وراس المال عاودي شري به القماش. الحاجة هذه يسمعوها كامل النساء اللي دخلوا la vidéo تاعي. نقول لك حبيبتي، كونك انت امراة ديري في بالك باللي الا ما كانش عندك حاجة تتكي عليها ولا مدخول تتكي عليه، انا ما نقولكش روحي خرجي لبرا ولا تقضي عند الجيران، مع الجيران وتخدمي ودخلي مصروفك. الا ما كانش عندك كما يقولوا تبكي ال porte-monnaie تاعك متكي عليه ودراهمك، ما كيش ضامنه واش مخبيه الدنيا غدوه، ما كيش ضامنه راجلك، ما كيش ضامنه خوك، ما كيش ضامنه مالك، ما كيش ضامنتهم اصلا يقعدوا لك. عمالة حبيبتي ديري مدخول انتي تتكلي عليه، انتي توقفي عليه، ديري حاجة تدخل مصروفك، غدوه من غدوه راكي مهنية على الايامات الجايين. يعني كل شيء بيد ربي سبحانه، بصح انتيا قومي بالاسباب، كوني مهنية على اياماتك الجايين. ديري في بالك بلي الدنيا هذه غداره، متعرفيش منين تجيك الضربة. مانيش ندير لك تشاؤم ولا لا لا حبيبتي، شحال من وحده. طلقت، شحال من وحده مات راجلها وما لقاتش العون، شحال من وحده قعدت برا مع ولادها، شحال من وحده قعدت ما قدرتش توفر لولادها بعد ما راجلها ولا طلقها لقمة باش تاكلهم، شحال من وحده راحت لدارهم تدقدق خوها قالها ولي ما عندك حتى حاجة هنايا. شحال من وحده صالها هكا. بصح الانسانة surtout كي تكون انسانه مش ما قراتش وما عندهاش ديبلوم وما عندها والو، عمال نقولك ديري métier، ديري حلوة، ديري خياطة، الحاجة اللي تساعدك انت، crochet، broderie، المهم الحاجة اللي تدخلك دراهم. طلعي page في انستغرام، طلعي page في فيسبوك، المهم حبيبتي ديري حاجة غدوه من غدوه تقولي نتكل عليها نوكل بها ولادي، نتكل عليها ما نروحش للزنقه، نتكل عليها ما نمدش يدي. شحال من وحده تروح العرس محشومه parce que راجلها ما يصرفش عليها، ما ينفقش عليها، ما يمدلهاش. شحال من وحده يلحق العيد يتقطع قلبها على ولادها parce que ما تشري لهمش والزوج ماشي قايم بها ولا يتامى ولا ça dépend كل وحده وظروفها. اما لا حبيبتي ما تخليش روحك تلحقي لهذيك المرحلة. شحال من وحده تشد دراهم عند الناس واحد اخرين هكا عشور ولا المهم تشد دراهم وهي مذلوله شدتهم هكا parce que ما عندهاش، وكان عندها تقول لا لا صحيت، ويقول لك اليد العليا احسن من اليد السفلى ولا لا. لا حبيبتي ما تخليش روحك دائما اليد السفلى، لا لا، essayez le maximum انك انتي تكوني شخصيتك، تكوني دراهمك، تكوني porte-monnaie تاعك. غدوه من غدوه كي يعرضوك ما تقعديش تخمي في هذاك ال cadeau ولا تخمي في هذيك اللبسه اللي حتلبسيها ولا لا. لا عندك دراهمك، عندك porte-monnaie ك، عندك جيبك، ما تكلي على حتى واحد. عمل ديري ال métier تاعك. واحسن métier انا نقول لك انك الخياطة راح تشد معاك، راح تورثيها لولادك، راح تديري بها، تلحقي بها البعيد. surtout دوكا راهي ال local راهي تمشي، راه الناس راهم يشروا الحوايج. اخدمي برك باتقان، اخدمي بضمير وتوكلي على ربي سبحانه، وراح تشوفي وين راكي راح تلحقي. دراهمك ما تبذريهمش، دائما خبيهم، ما تشريش الاشياء اللي ما عندها حتى معنى. حبيبتي يعني نقول لك من قلب، راني نقول لك عن تجربه، راني نقول لك باش تنوضي، باش ما تخليش روحك دايما مغبونه. شوفي الفراش عمره ما حيدير لك حتى حاجة، ما راح يفيدك اصلا الفراش. نوضي خدمي على روحك وخدمي على ولادك وديري حتى كان الزوج تاعك عنده. حبيبتي انتي ديري مصروفك، راكي قاعدة ابداي دوقه دوقه حتى تلقاي روحك بديتي عندك مشروعك. هنا حبيباتي حقنا نهاية la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم. نقول لكم الى اللقاء.